Peak في peak the Penguin ناضي. شحال وانا كن itching باش ندير فيديو على the Penguin، ولكن كنت نقول خص حتى يسالي، حيت ما جاتش انه ندير ومازال ما شفتش سميتو باش ندير فيديو واحد جامع فيه البلانات كاملين، افكار كاملين، بلانات اللي بانوا ليا في the Penguin. شوف، نبداو بحاجة بحاجه. تنظن ال acting خونا، شوف، هاد الحاجة هادي ديما تجيني باللي فاش كيدوي عليها بنادم ديال انه oh my God، ال acting is oh، تنقولوا هذيك راه خدمته، of course خصها يكون سميتو. زعما الطريقة الوحيدة اللي ندوي على ال acting هي اللي كانت شي حاجة لا علاقه، ما تعرفش act تما فين غادي نقيتي نقول لك شي ماشي هو هذاك. ولكن هنا شي حاجة عاوتاني زايدة نغزه، it's not داكشي اللي كيعرفوا يديروا، it's something ديال انه خونا واحد transformation اللي بزاف. من هنا داروا ليه هاد سميتو 3 السوايع ديال تيديروا ليه واحد ال chambre à air، تيعمروا ليه باش يخرج ويكون لك شخص اخر، انسان اخر. وبزاف ديال الحاجات من ناحية ديال ال accent، من ناحية ديال بزاف ديال الحاجات. شفت واحد سميتو ديال oh my God، ال East ديال ال accent وكذا، I don't know، I don't mind it صراحه، جاتني هي هذيك. كاين واحد ال plan اللي من الاول ديال ال season، yes، by the way ما كنظنش غيكون second season و hopefully ما يكونش، حيت تيجيني نفس ال vibe الا كان بحال الا. مهم تكون احتمالية ديال انه يمشي مغيس في شي قنت. لا، تنظن باللي من الاحسن يسالي في season 1، 8 الحلقات صافي، الله يجعل البركه. حيت كاين اللي كيقول لك oh، النهاية كانت شوية ما كتبينش بلي انه راه نهايه، يقد يكون season 2. شي وحدين كيقول لك يكون يدخلوا على ال movie، حيت Batman، The Batman 2 راه خدامين ولا خدموا عليه وسالاو، راه خصو غير يخرج ياك، بحال الا ال setup لهذاك ال plan. hopefully يكون هكاك وما يكونش season 2، حيت من بحال هكا كيما نيت الا عقلتو داك اللي كنت درت ديال على the Bear، ناري تجمعوا على الحيوانات، the Penguin، the Bear. المهم the Bear كنت ال plan ديال انهم كنت نقول why season 3، علاش؟ وصراحة فاش شفت season 3 كان sucks داكشي، حيت صافي بزاف ديال الحاجات اللي كانوا make the Bear راه شفناهم في واحد جوج. هذا هو ال plan اللي I'm scared of يطرى لهاد سميتو الا كان شي season اخر. كما قلت لكم، ال acting، ال plan ديال comparing من الاول season اللي كنا تنشوفوا ديال انه oh، it's بحال The Sopranos. المهم HBO صايبه The Sopranos، هما اللي صاوبين the Penguin. تنظن بلي قد يكون شي plan ديال انه common creative people تما ديال انه دير هكا ودير هكا و it works هنا ديال the Penguin وتجيني زعما plan. الحاجة اللي عجبتني هو ديال ال approach overall على هاد سميتو، حتى انهم apply او. علاش كيجيونا مثلا comparisons بينه وبين The Sopranos؟ حيت it's grounded. تيجيني انا هذا grounded و it's بحال داك ال plan اللي تنقول لكم ديما كيعجبوني في ال series ولا في movies، تيكون raw pose، زعما ديال انه تيكون القضية كتبان لك بحال داكشي ديال الواقع. مثلا شي حاجات اللي سميتو، مثلا في واحد ال episode ديال كيبقى غادي يقطع الطريق، شو تجي واحد الطوموبيل تتوقف وتيجي هو تيقول ليه زيد وهو تيقول ليه زيد، ما عندها حتى شي حاجة في ال story ولا شي حاجة عندها شي معنى ولا كذا، ولكن it's something اللي happens في الواقع ديال انه تكون غادي بعض المرات تبغي تقطع، زيد، ما كتقطع تديرها. ما طراتش بحال هكا هكا هنا، ولكن فهمتوا الفكره. بحال هكاك تيعطيو واحد genuinity سميتو، I don't know if it's a word، ولكن المهم فهمتوا الخدمة تتجيني انا بالنسبة ليا. وكاين شي حاجة اخرين اللي كيبينوا هكاك من ناحية ديال كما قلت لكم grounded ديال كيفاش ال city is وبلانات ديال المافيا، نفس ال plan ديال The Sopranos في شي حاجات ديال زعما في الواقع الحياة كي كتمشى الناس وكذا. جاني ماشي بحال داكشي ديال super power، super heroes، وانا قليل فين كنت نتشيك هادوك حيت ديما كيمشيو بواحد الطريقه. meanwhile هذا ديال Penguin مشى بطريقة اخرى وب style اخر، وكنظن بلي هذا هو الحاجات اللي خصو يبدا سميتو يكون ديال انه ماشي غير انه انت عندك super power صافي غادي تميلكي، انه عندك داك ال IP ديال super power، ديال داك intellectual property، ديال انه صافي حيت انا عندي مثلا السمية ديال هاد ال super hero ولا هاد ال villain غادي غير نستعمل سميتو، whatever ندير انا في ال show خاص بنادم يواتشيه. no، خاصك انت دير شي plan اللي sets it apart من الاخرين مثلا، و especially دابا منين ولا كاين واحد سميتو ديال الناس tired من هاد ال genre ديال ال super heroes وكذا، thanks to Marvel، ديال انهم كيبغيو يديروا داكشي ديال Apple وداك يديروا لك في واحد الدواره ديال بحال شري لك هذا مكانه كذا كذا باش ما تخرجش من داك ال ecosystem. تيجيني ما بلانش، وحيت انه بعض المرات تبدا دير واحد الحاجة غير انه باش تسيتي up شي plan وكذا، مثلا هاد ال série على ود هاد ال plan هذا اللي يكون في هاد ال movie وكذا وكذا وكذا، وما كيجيش داكشي هو هذاك. وحيت حتى الكتابة ما كتكونش هي هذيك، حيت انت بغيتي غتخرج هذيك الفكرة باش تلصقها لواحد الحاجة اخرى و meh. meanwhile هذا. عاوتاني 8 ال episodes، داكشي خفن زربن. جاوني plan. علاش؟ ما كاينش داكشي ديال التجباد والجران وكذا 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 وكذا. هادشي عاوتاني اللي ديما كندوي عليه مثلا في ال séries ولا في شي movies اللي كندوي عليهم من قبل في شي reviews، ديال ان هما والاكثريه كما قلت لكم في الكتابة كيبقاو غير يجرجروا الحاجه. مثلا الحاجة مثلا عندهم matériel ديال 8 ال episodes كيديروا فيها 12، مثلا شي جوج episodes كيجبدوا فيها وكذا. هذا ما كاينش هكاك، واخا بعض المرات تيكون الحاجة اللي قدو يديروا فيها هكاك باش يبينوا لك من هنا لهنا، باش يمشيو من هنا لهنا كينقزوها. صافي سيدي، مثلا بحال فاش دخلوا لذاك داك ال tunnels ولقاو فين يبدا يخدم. next episode بداو يخدموا ولقى الناس وصافي خدامين، الناس بداو الخدمه. instead كون كانوا في شي série اخر عندك شي جوج episodes ولا ثلاثة ديال تقطع الضو، خصنا نمشيو نشعلوا الضو، next خصنا نقيو هنا، الثالثة خصنا نجمعوا الناس اللي يخدموا معنا وكيفاش يتيقوا فيا، شي واحد ما غادي يمشي يسند شي غادي نديروا ليه. يعني هاد البلانات كامل نقزناهم. عجبني هاد ال plan هذا ديال صافي respect me كمشاهد عنده ال time ديالو. وهذا الشيء كامل ال shows من ناحية ديال الناس اللي كيتفرجوا، الناس اللي عجبهم الاكثرية كلشي تيعجبو، كلشي عاجبو. علاش؟ حيت صافي جا نيشان غرس غرس، ما كاينش ها لها. واحد الحاجة اخرى، ما لقيتش عندي شي اشكال مع حتى شي characters. الاكثرية ديالي الا شفنا مثلا في ال reviews اللي كنشوف ولا شي movies ولا series، من الناحية ديالي انا بعض المرات شي وحدين كيجعروني، يا اما تعرفش اكتي ويا ما كي ال character ما مكتوبش مزيان ولا شي حاجه. هنا ما كانش عندي اشكال، كلشي well written. عندك هو عندك صوفيا جي جي انتي ولا ما عرف شنو صوفيا. المهم كاينين بزاف ديال الحاجات مقادين، داكشي نقي. حتى من الناحية ديال ال flashbacks، داروا مثلا episode داروها كاملة flashbacks، حتى حد ما mind هذاك ال plan حيت it makes sense. plan اخر ديال انه بلاص يديروا مثلا فلاش باك عاوتاني بواحد الطريقة تيديروه غير بواحد الطريقة اخرى ديال النص، وغادي تشوف مثلا واحد ال lore وال backstory ديال هذا وهي غادا بواحد الطريقة اللي ما عرفت، فهمتي، داكشي تماناجا بواحد الطريقة زوينه، عجبني. واش خصك تكون مفرج في The Batman باش تفرج فيه؟ ماشي necessarily، ولكن من الاحسن. ماشي باغي يعطيك بزاف ديال، غير كيبان فيه هذا ال character اللي غيكون عنده ال série، صافي ما غاديش يكون شي حاجه. yes كيطراو شي بلانات هكا، ولكن ماشي شي big deal اللي يبينوك سميتو، حيت اصلا كيديروا لك واحد الفلاش باك في الاول ديال ال série. ولكن اصلا خصك تفرج في The Batman باش اصلا الا تفرجتي في هذا خصك تشوف مثلا The Batman، حيت maybe يقدو يكونوا شي حاجات من هنا دازوا لديك movie الجاي ديال The Batman 2. so تنظن من الاحسن وماشي شي حاجة اللي صعيبه. واحد الحاجة اللي لاحظت، المهم هاد البلانات هادو في الاخر episode الاخرى جاتني شويه. نقول لكم واحد الحاجه، مثلا في ال plan اللي قلت لكم ديال انه ما كانش عندي مشاكل مع characters، ولا مثلا في هذا ال plan اللي قلت دابا ديال هاد ال episode الاخرى، حيت انه ال série ناضيه بزاف لواحد الدرجة بزاف، بحال الا عقلي كي dismissi بزاف ديال الحاجات اللي سميتو ما كنردش ليهم البال، مثلا ديال انه او كذا كذا كذا. ما غنقول حيت هادشي so good كتولي ت dismissi، ماشي بحال وحدين مثلا اللي كيكونوا وكيبانوا لك عاوتاني بحال هكاك ديال انه جميع البلانات ما مقادينش. meanwhile هذا بزاف ديال الحاجات مقادين، وما كنظنش بلي انه كاين شي اشكال فيه هني ديال انه علاش هادشي. بطبيعة الحال الا حبس من هنا وما يديروش شي season 2، ما بغيتهمش يديروا season 2 انا بالنسبة ليا، حيت تلقاها ruined ولا شي حاجه. بالنسبة اللي قلت لكم الحلقة الاخرى، هو كان بان لي واحد ال plan، ما عرفت بلي ماشي اي problem، ولكن تنظن غير باش حيت انه ال time، حيت وقيلا عندهم ساعة وشي حاجة ما خصهمش يفوتوها. so بعض المرات تكون شي scene بحال الا كتقطع، مثلا كان شخص هنا وهو ولا هنا، فهمتي، هنا نقزوه. I understand باش انهم على الوقت وكذا، ولكن كان من الاحسن يكون هنا ويمشي ها ويكون مثلا بحال ديك ال scene فاش ضرب فيكتور، كان هنا شوية téléporta ولا هنا ضرب. عاوتاني بلانات اخرين ديال نيت مع صوفيا، بلانات اخرين، ولكن ماشي شي حاجة اللي big deal صراحه، ما ماشي. و I understand من ناحية ديال ال plan ديال ال time. plan اخر شوية underwhelming، كنظن كون كان واحد الحاجة ديال انه فيكتور مشى مع الاسيوي دار ديك ال plot twist اللي داروا، كنظن كون زادوا شويه، فهمتي، زادوا شوية من ديك ال plan نشوفوها compared لواحد البلانات، فهمتي، كان شوية ديال الفراغ، even though كانوا شي twist اخرين طراو و they make sense، ولكن ما عرفت شي حاجة ناقصه، ما عرفت شنو هي. ولكن overall ناضي هو هذاك. ال plan اللي دار اللي غادي نقول لكم هنا spoil، اللي ما بغاش يسمع حتى يتفرج، ديال انه هو killing فيكتور. صراحة هذا ال plan هذا كنت شفت هذا ال plan هذا ديال زعما theory تيقول لك بنادم غادي kill فيكتور وكذا شويه. منين شفت ال episode 7، منين شفت ال plan اللي طرا ودار لخوتو، قلت باللي صافي، تنظن باللي انه هذا هو سميتو ال peak ديال. داكشي اللي دار واللي ما مزيانش غادي يدير وكذا، وقلت maybe فيكتور غادي يزهق منها. صراحة لا، وفيكتور هو باش تختمات واحد الحاجه. مثلا عاوتاني واخا دابا قتل فيكتور، ولكن at the same time مخلي ديك اختنا اللي كانت طايحة معاه وكذا، و even though كانت هي اللي صيفطات صوفيا باش انه تشد مو وتسلخ ضربو فيكتور، و his whole thing ديال انه فاش كان كيقتل فيكتور تيقول لي بلي انه family وكذا وكذا وكذا، وغادي تكون اشكال ديال انه مثلا غادي، فهمتي، اللي ضد versus him غادي يقدروا يستعملوا ال weakness وكذا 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 هي ال family. ولكن at the same time كيرجع للدار كتبان لك باللي still مو تما واخا في كوما، وها اللي هي اصلا من بين اصلا اللي وصل هذا الشيء ديال انه في صوفيا فاش كانت دات ليه مو وكذا. وعاوتاني plan ديال هذيك الساطه اللي طايحة معاه واللي هو طايح معاها اكثر، هو طايح فيها اكثر تنظن، هي راه كدي وتجيب بها الوقت وكتجيني شويه، ولكن maybe it's just how he's thinking شويه. maybe فيكتور كيجي بحال خوتو كنظن، ديال انه كاين داك ال unconditional love، حيت انهم بجوجهم من البداية ديال ال season. المهم they're pushing each other. هذاك تيقول ليه شوف خذ راحتك، تمتم على راحتك، خرج الكلمات كما بغيتي. الاخر حتى هو في الاخر، فهمتي، boil. المهم حتى تبويل هكا ال character ديالو وبدا تيقول ليه شوف انت نوض. المهم فيكتور قال ال Penguin في ديك الاخر ال episode season ال episode الاخرى، maybe هكاك compared لدوك الجوج الاخرين، I guess. شنو اخر؟ ديك اختنا ال plan ديال تيجيني، فهمتي، هو ومو كاين واحد الحاجة تما بيناتهم، it's weird. ولا عاوتاني كي valider ديك ال point، هو اصلا ديك الساطه ديالو فاش كتلبس نفس اللبسه اللي كانت تلبس مو باش يديها للواد، عنده واد الفوق هو في واحد ناطحه السحاب. هادشي اللي كاين كنظن. ال music theme song ديال The Penguin عجباتني، ناضيه بزاف، تنانانان تنانانان تنانانان، ناضي. What do you think؟ الا كنتو كتفقوا، الا تفرجتوا، comment، قولوا لي الا نسيت شي حاجة ولا شي plan ولا ما تتفقوش مع شي plan.